قال لها: ماما أنا جعان يمه، بدي آكل. فردت الأم: ما تخافش حبيبي، راح أعمل لك قلاية بندورة. إنها حكاية أم يوسف ترويها بنفسها وتقول: خرجت إلى منزل أم محمود جارتي المؤقتة بحثا عن حبتي طماطم لإسكات جوع ابني يوسف، حيث أوصيته أن يغلق الباب جيدا ريثما أعود، فأبوه في المشفى يؤدي واجبه ولا أحد بوسعه أن يذهب غيري. فذهبت مسرعة ودعوت الله أن يحفظه لي. على باب أم محمود طرقت عدة مرات ولكن لم يجب أحد، فذهبت إلى منزل آل المقداد على الطرف الآخر من الشارع، وكل أمل أن أجد حبتي طماطم ليوسف، حيث أكره أن أبتعد عنه، لكن البيت لم يعد فيه شيء يؤكل. أيام الحرب السبعة كانت أصعب من كل شيء. ثم فتحت لي أم مقداد الباب: كيفك يمه وكيف أولادك؟ إن شاء الله ما وصلكم القصف. والله منيحة زي ما بتشوفي، الله يسترها علينا يا حجة. سألت أم مقداد بسرعة عن الطماطم، فالناس في الحرب لا تملك ترف الأحاديث المطولة، حيث بوسع كل ثانية أن تكون الأخيرة. ثم أخذت الطماطم وودعت أم مقداد: ادعي لنا يا حجة، والله الظروف صعبة زي ما بتشوفي، ما بدناش نطلع على الأونروا، الوضع هناك كتير صعب زي ما بيحكوا، الله يسترها عليكم وعلى الناس، كلها أزمة وبتعدي بعون الله. ثم ماذا حدث؟ صوت انفجار كبير مدوي. كل ما أذكره أن سحابة سوداء حجبت كل شيء، ولقد أصبت بالصمم المؤقت بسبب قوة الانفجار، ولكن شيئا واحدا كان يشغل بالي: هل يوسف بخير أم لا؟ ركضت نحو الشارع وأنا أصارع لأخذ نفس بسبب الأتربة والدخان. زحام كبير في مكان القصف، والكل يصرخ ويساعد المسعفين لأخذ الضحايا، وكأنها أهوال يوم القيامة من شدتها. وأنا أقول: يا جماعة شفت يوسف؟ فيكم حد شاف ولد صغير هون؟ والناس ترد: يما والله ما بعرف، المصابين راحوا على الشفاء، الحقيهم هناك. تذكرت أبو يوسف يعمل هناك طبيبا، لم يعد للمنزل منذ بداية الحرب. ثم ركبت في سيارة الإسعاف للمشفى، وكل ما أذكره آخر لحظة قبل إغلاق باب السيارة، الباب الذي أغلقته على يوسف لم يعد موجودا. لقد كنت خائفة من أخطار الأرض بغريزة الأم الفطرية، فأوصدت الباب، ولكن كيف لأم أن توصد الخطر القادم من السماء؟ حتى الخوف في الحروب يصير مختلفا. في الطابق الثاني من مجمع الشفاء صادفت والده ببدلته الخضراء، مرهقا من أيام الحرب ودوام العمل الذي لا يتوقف، فلقد وهب حياته للناس تلبية للواجب. فقلت له فقط: يوسف يوسف، لم أنطق بأكثر من هذا الاسم. لقد فهم سبب وجودي هنا، فالناس لا يأتون للمشفى للتنزه. ثم بدأت رحلة البحث عن يوسف، وكنت أردد وأقول: يوسف 7 سنين، شعر كيرلي أبيضاني وحلو. يوسف 7 سنين، شعره كيرلي وأبيضاني وحلو. هكذا كنت أكرر الأمر على كل من أصادف، طبيبا أو صحفيا أو مصابا حتى، لا يهم، كل ما أريد معرفته مكان ابني يوسف. بعد عدة أدوار والبحث في عدة غرف تعبت، حاولت قدماي رفعي ولكن خوفي كان أثقل، فارتميت في أقرب مقعد، بينما ذهب أبوه يبحث عنه في كل مكان. مرت حياة يوسف أمام عيني، رزقت به بعد سنوات من الزواج، كان بمثابة النعمة في حياتي، وكان جميلا كالقمر، فعوض وجوده كل حرمان، فسميته يوسف وربيته وكنت أتنفس به، وكل يوم من حياتي كان سعادة جديدة وأنا أرى يوسف يكبر بين يدي. فصار يوسف يلعب ويتكلم، وحان وقت دخوله للمدرسة هذه السنة، ولقد كان ذلك صعبا علي. كيف سيكون بوسعي أن أفارقه ل8 ساعات كل يوم؟ فانتظرته أمام الباب كل يوم، أستقبله بحضني وبقلاية البندورة التي يحب. اتركوني لوحدي. سمعت أبو يوسف ينطقها بوجع كبير، فقفزت نحوه وأنا أصرخ: يمكن ما يكونش هو، لقد كنت أحاول، ولكنه ولده ويعرفه. لا يخطئ الأب في توقع مستقبل ابنه، فكيف بالتعرف على ملامحه؟ حتى أخوه كان في حالة هستيرية يريد رؤية أخيه يوسف. عاطفة الأم أخبرتني: لقد انتهى كل شيء. أردت لحظة وداع أخيرة لكنهم منعوني، أرادوا مني أن أحتفظ بصورته الجميلة في مخيلتي، يوسف الأبيضاني الجميل بشعره الكيرلي، قبل أن تشوهه
تاريخ. لا أعرف لمن أكتب كلامي، ولكن حزني كأم غير قابل للترجمة. فكيف أعبر؟ كيف أشرح سنين صبري لقدوم ولدي؟ لقد كان يوسف العطاء الذي عوض حرماني، فمن يعوض حرماني من يوسف الآن؟ لقد ربيته بحب، حرمت نفسي لأعطيه، وتحملت الألم والمعاناة ليعيش كطفل طبيعي كأولادكم، وأغلقت عليه الباب لأحميه فرحل هو والباب. فكيف للأم أن تحمي ابنها في الحرب؟ لقد انتظرت يوسف على الباب ليعود من المدرسة كل يوم، فكيف لي أن أنتظره بعد الآن ويوسف لم يعد موجودا؟ لقد رحل يوسف وهو جائع. وكانت هذه حكاية أم يوسف، واحدة من مئات القصص التي تحدث الآن في